رجعنا بكل خير والتمال فرع والأصول أنا محي بدر الكمال حيث يميل قلبي يميل فقلبي ثم ذاتي ثم روحي وداد في دار في داري yéen a ngi seetaan ci PMTV YouTube ak Facebook la chaîne des serviteurs de Mame Khalifa Niass. قلبه ما لا يطيق نحن جوار من بني النجار يا بسا محمد من جار